وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن التشبيه والمثيل والنذير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وهو أفضل من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، خلق الله الخلق بعلمه وضرب لهم آجالا وقدر لهم أقدارا، وفضل الله تبارك وتعالى بعد خلقه على بعض، وفضل الله تبارك وتعالى مكانا على مكان، وفضل زمانا على زمان، وفضل ماء على ماء، وفضل بشرا على بشر، وفضل ملكا على ملك. وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان له الخيرة. إن الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. وكان النبي صلى الله عليه وسلم كان يفرح بمقدمه ويتعبد لله فيه ويستظل ساعاته وأيامه. ورواه النسائي في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب الجحيم وتسفد الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر. من حرم خيرها فقد حرم. وقال الله تبارك وتعالى: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فمن صام رمضان غفر له، ومن قام رمضان غفر له، ومن فعل ذلك إيمانا بوجوبه واحتسابا لأجره عند ربه عز وجل غفر له ما تقدم من ذنبه. ألا تسمعوا كلام قول رسول صلى الله عليه وسلم؟ يقول الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له، يعني يدخل فيه الرياء أو يدخل فيه السمعة. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. قال الله تبارك وتعالى: فإن الصوم إنه لي
لله رب العالمين.